Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport. سلام زخبركم تخطاتلتي على توزينا سبورت النهو سناي مكتتال حقرويت غانتا جيرمن تمال مشتن حقرويت غانتا ايفري كوست كاب دحري تبقيسا كلت بحد بسعارتلون دحرتي بعلا استعوتتلو وانج عالم كلت شحن عصر تربعتن كا نفل ماغزي نابقت ماودي كامحلاف سجرتلون صوتا حلف زخونة تسعاتاي زدمقن تداني روخينو دينيز اندافيوم التسعاتاي بعسلطاني وجوليان نيغليسمان اب حفاش كاب زنقف نوي حيقبرن حجيغن اتي ازي اقداس تسعاتاي حقرويت غانتا جيرمن كوين اللهم اونداف زاغيت تغيرو نميدا بمئتاو سلسة شتوتاتن كلت أسيستن جيرو ببزحي نشتو أقلقلتو مست كاميراناوي روجر ميلا عبشان تشعت ميتن تسعان زحزو كبروسن تمعراري اللهم ازود عسران تشعتن عمد تسعاتاي مسسلت انيو نيغليسمان دحر مقروفاتو ام مقابيتيو ام حزنتاو صوتا انس ارغانا تغيرو نميدا بمئتاو شتو مسمزقبه نهاقرو كوكل بنقفرق تمريصوم اونداب مسقدامو تسلفتن ميدا كورد كمزقبقو ام معكنات زينا ابستزاربلو اتسلطاني زيد الله حسابات امسيخا بعلخا ابساطي تتوزبل متنقاتا متيو ونيروم نيغليسمان التسعاتاي تغيرون ميدا سلزعت ودا أمبر مسقداموت عصر تحت تسليفون يرون تزخون شتو عيم مزقبن نيريلو نغيفو كم زنبرة ساني حقن يغريتا كم زحاتتوني فلات بدحز دمائي اونداف نزت مالي انصار ايفري كوست دمزقبو كلت شتوتات دميركا كاب عصر تحت اهوراو صوتاتات تشعت تشتوتات بمزقب نتسلطاني بقالاتو كم زحفر جيروم نيغلسمان تمالي قدام دحرناي ايفري كوست عوض قدامي تزغربت اللحتو دما اونداف ابزغصل صوتا مسقداموت عصر تحت كسلف دي تبليانيرا اتسلطانغا نمحساب زخون غزيون كيوسد رقص وكبل مليسوم اونداف تمالي حقرويت غانتا ايفري كوست ام مبل 30 دقيقة بزمزقبتا شتو مريحنت حيزاتلو ابزنبلت غزي نتا معرة تقبر شتو ام مبل 68 دقيقة نتا نابزغصل قطما وريكا محلاف زسقرت معوتي تشتو دما ام مبل 94 دقيقة دحر من مزقابو مس ميروسلوف كلوز بمخان اتي اب قداموت كلتني وانش عالم صوتو شتو زمزقبه جرمناو خينو اللهم ازي ود 14 عمد كله بفيردر بريمن استنسقه تصاطاي ود 17 عمد مسكونه نسومون 120 باوند ناتغفليو مسحنتي ابراب اي ديفيجن تنطف زنبرت حوسي بروفيشنال غانتا كصاوت جميرو نزخ قبر كله دما مستي اب حدا فابريكا نمعلتي 8 ساعات تسرحلو زنبره قند منጫታዊው بموحد نيرو ساعات 4 وغحتا ابتاناي محتم ماشين زنقسعسلا فابريكا مسكده ساعت 8 مشتي لممد غيرو نغزو زملس نيروم بخعس اغري زرخبو زنبركو اتاوي غزاخراي كشفنلي وني خلص لزي نبري ابز فابريكا زسرح نيره دما يبل اب كلتشحن عسران مسناي كالاي ديفيجن ناي بلجيوم كلب كتصاوت عدل مسرخبه غن كل نجر بقصبت تلويطلو نتا غانتا فلمان اب غانتا تقدماي ديفيجن بلجيوم كم تحلف غيرو ابز قصل عمد كا 25 شتتات كمزغبلا مسكاله برايتن نا بريمير ليغ امسياتوم بريمير ليغن بلوص بقعتو كدغمو سلازي كاله فلما بملكع لغاح صنيحو بقوامي ناب شتوتغارت تسغاغيرو ابز تودع عمت سبورت خا ب10 تشعت شتوتات دحري هاري كين كالاي زبلص امزغابي شتو بوندسليغا كويني يغردر وديوم نيغلسمان انصار كراسوان ايفري كوستن نتكعي ارسنال كاي هافارتس كجمر يمريصو حجغن نوسانو داغ مغمت كغبرلو تگديدلوم اونداف دما تمالي جرمن اموت ساعات بستمزغبت شتو نابغط ماوريكا محلاف كم تسجر غيروالو من يفلت كاب خمس زلون تداقصيلو حمشيتي صوا وانچ عالم ناب هاغرو كغعز يخلي يخون تمالي هاغراوين غانتاتات كراسوان اكوادورن ناي مدبن كالاي صوتاب زكايدالو انر فالنسيا اب قدامو 3 دقائق مسحلاو لدات كراسوا فيت نفيت مسترخبه ناي جيرمن تاريخ كدغميو زي بلاي نبرن
سكيت كراسوا أبصل صيد تدفيرو كابتن جيرمان زجدد سعرت كمزجب كمزغل دم إنيرو اتتسبيت حلاو للدات إيلوي رومجن نفالين شاشتو كم مزجب كالكيلو بدحريو أبزنا بلد عيق دم نصن حجرون حدش معرف كم صحفو يروم قتم غراسوان إكوادورن بادو دحر مودو نايقدم تخلق علي أرسنال مارتين كوين تحلاو للدات زد حنن كلعات كنقرأكم كالكوليتر أمتصولي كبلي تسميعهم إكوادور زطفو عدلات كسبصبو خلو كراسوا خاب بخميو بزي قدس اب تاريخ وانش عالم ناي فلما حنت نتبل سنيدوم ود 37 عمت حلاو لدات كراسوا روم اب زقطم 15 تقلعات يدحينو دحرش حنت شعت 166 دما اب تسعد كندز زاكل قلعات زدحنه حلاو لدات اب تاريخ كيتراي يصنيحهم أبو وانش عالم كلتشحن 14 حلا ولدات حبرات منقستات أمريكا تيم هاوارد أنصار بلجيوم كندزز أكل كلعات أدحينو نيريو انت خونجن زي كمزي ناي كراسوا شتو كي تمزقبو كابت قدم كواتس أيكالن روم أبكل التشحن 15 باتريس كلايفرت أسلطاني حقرويت كانتا كراسوا خلويو التسعواتاي كاب حقرويت كانتا هولاند تحت عسران حدن عمت وصيو نتا مبقول عدو خوكل حتو قريبولو تقبلو غام لوم دما كراسوا أب تاريخا أتزبلز أنا وانش على موسيد كتحزن كابناي شوعات بحدث سنباد جرمناويان كتوتسن أخيلوام روب أبز عمت سبورت عسرة شحت عزبتي أبز نبورو لتصوتا حموش تقل عزد حنلو اتزبز حكوينيس أنيحو تمالقن أب أستات سوسانت شعبتن شحت عزبتي عسترت حموش تقل عتادحينو كبروسن كاسكي للوم زغط لتصوتا كراسوا أنصار ايفوري كوستي كخون نزا أفريقاوي تهجر أبز نيمود دعتاني مدب صوتا أنتدا سعيرات تدما كاب تثبيت وصاي نبزغط القط موري كامحلاف كتسجر عدل اللوام حقرايت كانتا ايفوري كوست جن جرمني اكوادور مستسعرة أنصار كراسوا معروس ياون كم مدباغ تحلف تخليام إذن يلو معمت وانش عالم دحرش عند شعات 158 اتزغل تفا 100 الشطو تعزبت صحور الدريو كوين زلوم زور الدر عم مبل 33 قطمو 100 الشطو تعتكبت صحكولو نتا مبل 100 الشطو زمزقب دما اتكعي ليفوربولن حقرايت غانتا هولاندين كوري غاكبو خينو اللوم غاكبو هولاند نشودن حموش تبحاد بزقصعتلو نايت مال مشهد صوتايو نزا مبل 100 الشطو نايزوانش عالم أمزقيبوها دحر 68 عامت كا نفلما غزي اب 33 صوتات وانش عالم 100 شتات تمزغيبو برازيل ابز انغدتو ناي 2014 وانش عالم 100 شتات كمزغب 36 صوتات كحتت كله حبرات منغستات امريكا ابز انغدتو ناي 1949 وانش عالم كا روماريو بيبيتون روبرتو باجون الناسعسعو 38 صوتات ادلي نيروم إذن يلو معمت وانش عالم بخمز اللون تداقل سيلو دما أموداتا 300 شتتات كحلف كمزخ القمقام اللوم نمنتاي زبل حتو كاللعال دما بحرياوي حلو تلدات بزانا يلو معمت كعصو يشقور اللوديوم زبل حساب زي كربي كونن أبسود الدر زلا أديداس تريون دا كعصو تفترو زلا نهري نحلو تلدات سأقام يخون كمزلو يقلس إيوم كيلان مبابي قبل على 30 متر نحلاو لدا السنغال إدوارد مندز اتولو شطو دما كب أبنتيا تقرب زلا إذا نسلستي انقد هاجرات نموكال بوعنق أسبانيا سلست معبل الزبل مسأوعت وحيبو عزلو خعصو كاب اغري مستحرمت أفرق قعزو خلا اتزغل تفحن بابك كم تركب يوم كيلاتات زردو زلوم حلت ولدات كا كتهرم كلا زقمقمو فتنت أشقيروم كم زلو يحبر لعلت زقمقمو فتنة توقعيزة تدناقروم كم زلا دما يقلت ناي قدم حلا ولدات انجليز جو هارت اب بي بي سي بزاقو عصو بتداقاقامي كزاربي وزسمع زلوم اب قداماي ناي مدب صوتاتات كاب حموش تغلعات حانتيا كاب 22 متر شتو تمزقب نيرا بياسين آريس تمزقبا كلت الشتوتات شودن كاب استات 25 متر ناي أسترالياوي كونر ماتكالف أنصار تونيزيا كاب 26 متر ناي سنغالاوي إسماعيل سايباري أنصار برازيل كاب 25 متر ونكتك سايخ إلين جو هارت اتان جوردان بيكفورد ابقطم انجليزن كروشان بمارتين بوتارين استمزقبت الشتو نتحلا ولدات كم زقلت فطو يزرد لعل عسترت الشتوتات كاب صندوق فتصم كلع مغزعت وصاي ممزقابن دما نايزو وصيت مخانو يحبر
ኣዋንጫ ዓለም 2010 ውን እታ ጅቡላኒ ተባሂላ ዝነበረት ኩዕሶ ብናይ ምጥዋይ ባህሪኣ ንሓለው ትልዳት ኣሸጊራቶም ከም ዝነበረት ኣይርስዓን ኣብቲ ግዜ ካብተን ኣብቲ ውድድር ዝተመዝገባ 145 ሸቶታት እተን 26 ካብ ሳንዱቕ ፍጹም ቅላዕ መቕጻዕቲ ወፃኢ ምንባረን ሰነዳት የረድኡም ካብ ዓይነት ኩዕሶ ወፃኢ እዚ ናብ 48 ጋንታታት ዝገፍሐ ፀወታታት ውን ብዙሕ ሸቶታት ክምዝገብ ጽልዋ ከም ዘለዎ ይሕበር እዩ ኣብዚ ውድድር ብዘይ ሸቶ ባዶ ምፍልላይ ከም ኔይማር ማልያ ብራዚል ወዲኡ ኣብ ሜዳ ምርኣይ ዝውሰድ ዘሎ ዛጊት ኬፕ ቨርደ ስፓኛ ትማለኻ ክሮስዋምስ ኤኳዶር ጥራዮም ብዘይ ሸቶ ተወዲኦም ዘለው ካብ ሓደ ፀወታ ናብ ካልእ ፀወታ ዘሎ ናይ ግዜ ፍልልይ ውን ካልእ ረቑሕ ምዃኑ ይግለጽ እዩ ንኣብነት ሜክሲኮ 11 ሰነ ነዚ ውድድር ምስ ከፈተቶ ድሕሪ ሓደ ሰሙንያ ኣንጻር ደቡብ ኮርያ ካልኣይ ናይ ምድባ ፀወታ ካይዳ እዚ ከዓ ጋንታታት ክረጋግኣን ክዳለዋን እኹል ግዜ ከም ዝህበን ይእመን ብመንጽር ዝገብርኦ ምድላዋት ሸቶ ከመዝግባ ድማ ባህርያዊ እዩ ኩነታት ኣየር ውን ተጻወቲ ክደኽሙን ከመውጽኡ ተኻ ሸቶ ክበዝሕ ተራ ከም ዘለዎ ዘረድኡ ወገናት ውን ኣለው ክሳብታ ጀርመን ናይ አይቨሪ ኮስት ክልተ ብሓደ ዝረትዐትላ ፀወታ ካብተን ዝተመዝገባ 105 ሸቶታት ናይ ዝውድድር እተን 30 ድሕሪ 76 ደቂቃን የእጋር ተጻወቲ ምስ ደኸማ ተመዝጊበን 28.6 ሚእታዊት ምዃኑ እዩ ድሕሪ ናይ ማይ ዕረፍቲ ዝምዝገባ ሸቶታት ውን ብዙሓት እየን እታ 3 ደቂቕ ናይ ማይ ዕረፍቲ ኣሰልጠንቲ ናይ ታክቲክ ለውጥ ንምግባር ምስ ኩሎም ተጻወቶም ዝራኸብሉ ዕድል ከም ትፈጥር ይእመን ብራዚል ብሞሮኮ ድሕሪ ምዕብላላ ድሕሪ ናይ ማይ ዕረፍቲ 10 ደቂቕ ጸኒሓ ሸቶ መዝጊባ ዓበይቲ ተጻወቲ ምስ ጋንቶኦም ደሚቖም ድሕሪ ምውጻእ ኣብ ዋንጫ ዓለም ይኹን ዋንጫ ኤውሮጳ ሸቶ ከመዝገቡ ክሽገሩ ይረኣዩ እዮም ሎም ዓመት ግን በንጻሪ ኮይኑ ዘሎ ሊዮነል መሲ አንጻር አልጄሪያ ሃትሪክ ሰሪሑ ከይላን ምባፔ አንጻር ሴኔጋል ክልተ ሸቶታት አመዝጊቡ ቪኒሲየስ ጁኒየር ኣብ ክልተ ፀወታታት ብራዚል አውፂሩ ኤርሊን ሃላንድ አንጻር ኢራቅ ክልተ ሸቶታት ጽሒፉ ሃሪ ኬንካ አንጻር ክሮኤሽያ ክልተ ሸቶታት አመዝጊቡሎ ኩሎም ዓበይቲ ጥቃዕቲ የእጋሮም ረኺቦም እዮም ዘለው እዝውን ካልእ ረዋሒ ክኸውን ይኽእል እዩ ናይ ክንፍ ተጻዋታይ አርሰናል ቡካዮ ሳካ ኣብ ልምምድ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ኣይነበረን በዝኻ እተጻዋታይ ዝመጽእ ሶሉስ ሃገራዊት ጋንታ ጋና አንጻር እንግሊዝ ኣብ ትገብሮ ፀወታ ናይ ምጽዋቱ ዕድል ጸቢብ ምዃኑ ይግለጽ ኣሎ ምንጭታት ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ እተጻዋታይ ካብ ምልእቲ ጋንታ ተፈልዩ ናይ በይኑ ልምምድ የካይድ ከም ዘሎን አንጻር ጋና ከዓ ተቐይሩ ናይ ምእታው ዕድል ከም ዘለዎን እዮም ዘረድኡ ራሽፎርድን ሳካን አንጻር ክሮኤሽያ ተቀይሮም ብምእታው መሳጥ ብቕዓት ከም ዘርአይ ዝእመነሎም እንተኾነ ግን ራሽፎርድ ዋላ እኳ ናይ ምጭብባዕ ጅማውቲ ቃንዛ እንተሃለዎ ልምምድ ግን ይገብር ከም ዘሎ ክሕበር ከሎ ሳካ ግን ዛጊት ኣብ ልምምድ ኣይተረኣየን ቶማስ ቱከል እተጻዋታይ ኣብታ ናይ መወዳእታ ናይ ምድቦም ፀወታ ምስ ቀዳሞት 11 ተሰለፍቲ ከም ዝህሉ ይግምት ሂቡ ነይሩ ሕጂ ግን ገለገለ ምንጭታት እዚ ናይ ምድብ ፀወታ ከም ተቀያሪ ኮይኑ ከም ዝውድኦ ኣፍሊጦም ኣለው ብጸጋማይ ክንፊ ኖኒ ማዱከ ንግዚኡ እንተዘይተተንከፈ ቶማስ ቱከል ኣብ ዝቕጽል ፀወቱ ብየማናይ ክንፉ ግን ንራሽፎርድ ምስ ቀዳሞት 11 ተሰለፍቲ ከኣቱ ዕድል ከም ዝህቦ ኣፍሊጡሎም እቲ ስልጣኒ ጎርዶን ኣብ መወዳእ ናይ ዝሓለፈ ወቅቲ ብዙሕ ፀወታታት ስለ ዘየካየደ ይሽገር ከም ዘሎ ብምእማን ራሽፎርድ ግን ምስታ ዘመዝገባ ሸቶ ቀዳማይ ተሰላፊ ክኸውን ከም ዝግብኦ ኣነጺሩሎም ኒውካስል ንአንድሮ ቶናሊ ንምውናን ካብ ቶተንሃም ዝበጻ ናይ 75 ሚሊዮን ፓውንድ ጠለብ ከም ዝነጸገቶ ተፈሊጡ ኒውካስል ነዚ ኢጣልያዊ ተጻዋታይ ጎደሎ 100 ሚሊዮን ፓውንድ ክትሸጦ ከም ዘይደሊ ዝሕበር ኣብ ዝክራማት ካብ ሴንት ጄምስ ፓርክ ወጽ ምዃኑ ዝእመነሉ ቶናሊ ብዘይካ ካብ ቶተንሃም ካብ ማንቸስተር ሲቲን አርሰናልን ጻዊዒት ይመጽኦ ከም ዘሎ ይፍለጥ ቶተንሃም ዳግማይ ጠለብ ሒዛ ክትመጽእ ድያ ንጹር እኳ እንተዘይኮነ አርሰናልን ሲቲን ግን እታ ጋንታ ክሳብ ክንደይ ደልያቶ ከም ዘላ ተረዲእውን ኣሎ ክሽነ ሃገራዊት ጋንታ ኖርዌይ ካብ ምግብታት ኣሜሪካ ንምውፃእ 400 ኪሎ ዓሳን ቺዝን ካብ ሃገሮም ከም ዝመጾም ተፈሊጡ እቲ ሃገራዊት ጋንታ 300 ኪሎ ሳልሞን ዓሳን ጻዕዳ ዓሳን ከምኡውን 116 ኪሎ ናይ ኖርዌይ ፍሉይ ቺዝን እዩ ካብ ኦስሎ 4000 ማይልስ ተጓዒዙ ናብ ማዕስከር እቲ ሃገራዊት ጋንታ በፂሑ ዘሎ ብዘይካዚ 6000 ኣራንሺውን ኣብ ክሽና ኣቐሚጥ ኣላ እዚ 6000 ኣራንሺ ካብቲ ሃገራዊት ጋንታ ኖርዌይ ቀዳመይቲ ፀወታ ዘካየደት ላዕለት ክሳብ ፍጻመ ዋንጫ ዓለም ማለት ክሳብ 19 ሓምለ ንሓደ ተጻዋታይ ኖርዌይ መዓልታዊ 7 ኣራንሺ ዝበጽሖም
ክሽነ ኖርዌይ ን35 ዓመታት ኣሮን ኢስፒላንድ ዝተባህለ ሓደ ኮኮይ ዘመሓድሮ ሃላንድ ዝርከቦም ኣባላት ታጋንታ ብሰንኪ ለውጢ ኣመጋግባ ክመጽእ ካብ ዝኽእል ሕማማት ነፃ ንምዃን መዓልታዊ 4 ግዜኦም ናይ ሃገሮም ምግብታት ዝበልዑ ዘለዉ ሪያል ማድሪድ ንኣርጀንቲናዊ ኤንዞ ፈርናንደዝ ንምፍራም ዝኾና ገንዘብ ከም ዝኣከበት ተፈሊጦ ድሕሪ ምምጻእ ሆዜ ሞሪኖ ሓዳሽ ጋንታ ትሃንጽ ዘላ ማድሪድ እቲ ቸልሲ ኣብ መስርሕ ምስግጋር ኤንዞ ፈርናንደዝ ክትሓቶ ትኽእል 120 ሚልዮን ፓውንድ ፍርቁ ካብ ሽያጥ ክልተ ኣብ መሳርዓ ዘይነበሩ ተጻወቲ ማለት ንሳ ብቴክኒካዊ ጠማምታ ካብ ዘይትውንኖም ተጻወቲ ጌርያ ኣኪባቶ ዘላ ሊቨርፑል ንቪክተር ሙኖስ ካብ ኦሳሱና ብ40 ሚልዮን ኤሮ ከም ዝዓደገቶ ይፍለጥ ማድሪድ ድማ ነስተጻዋታይ ብ8 ሚልዮን ኤሮ ናይ ምዕዳጉ ቀዳማይ መሰል ዘለዋ እታ ጋንታ ግን ንዝገዲፋ ካብቲ ሊቨርፑል ጌራቶ ዘላ ስምምዕ 25 ሚልዮን ኤሮ ክትወስድ እያ ኒኮ ፓዝውን ናይ ማድሪድ ተጻዋታይ ኣይኮነን እንተኾነ ግን ሕልኽልኽ ብዝበለ መስርሕ እታ ስጳኛዊት ጋንታ ንመጻኢኡ ባዕልያ ትቆጻጸሮ ብ6 ሚልዮን ክትወስዶ ድማ ውዕል ኣለዋ በዚ ድማ ታጋንታ ነታ ናይ ሻምፒዮንስ ሊግ ቦታ ረኺባ ዘላ ኢጣልያዊት ኮሞ 60 ሚልዮን ኤሮ ሃብኒ ወይ ብ6 ሚልዮን ኤሮ ክወስደ ኢላታላ እዛ ብፋብሪጋስ ትእለ ጋንታ ድማ ኪንየ 60 ሚልዮን ኤሮ መሃብ ካልእ ምርጫ የብላን ማድሪድ ውን እንተኣበየታ ጸገም የብላን 6 ሚልዮን ከፊላ ብምምጻእ 60 ሚልዮን ኤሮ ክትሸጦ ዘጸግም የብላን ኣብዚ ኸዓ ማድሪድ ፍርቀት ናይ ኤንዞ ፈርናንደዝ ገንዘብ ካብ ኢዳ ካብ ዘየለዉ ተጻወቲ ጌራ ኣኪባቶላ ስለዚ ጉዕዞቲ ኣርጀንቲናዊ ናብ በርናቡ ብዓይኒ ፋይናንስ ሕልኽላኽ ዘይብሉ ኮይኑሎም ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዝተዳለወ ዜና ብዝተፈጺሙሎ ስለመክትታልኩም የመስግን ሰላም ወሰናይ